السلام عليكم. اليوم واحد الاكلة زوينة وصحية وغادي تعجبكم، طاكوس بالشوا. المهم انا اليوم راه كنت ناوي نشوي هادشي في الفاخر، ولكن كانت صابه الشتا، قلت اش ندير؟ غادي ندير هذاك الشيء نحطو كامل في، غادي نشويه في المقلاة الهوائيه. هاد المقلاة الهوائية ما شكون اللي اخترعها؟ ما مقلاة ما والو، ولكن قاضية الغرض، مقلاة هوائية، عجاب العجاب. المهم كنشدو الكفتة، كنديرو الكمون حبوب، كنديرو السمان، كنديرو زيت العود، كنديرو التحميره، كنديرو شوية القرفه، ودابا غادي نزيدو الربيع، كيعطي واحد المذاق رائع هذاك الربيع. المهم دابا غادي نزيدو مليحة ما نساوهاش، وغادي نحركو داكشي مزيان، حرك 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 مزيان باش يدخل هذاك الشيء مع بعضياته وتحيد الريحة ديال الكفتة ديال الدجاج. دابا نقطعوا الفلفله، فلفله خضراء، تقدروا ديروا فلفله الوان لا بغيتو. دابا نقطعوا مطيشه دويويرات دوائر، وغادي نشدو هادشي كامل غادي نديروه في هاد الاختراع ديال المقلاة الهوائية اللي هي ال air fryer بالانجليزية. دابا غادي نزيدو زويته العود ومليحه باش يجي هذاك الشيء زوين وبنين. المهم احنا هنا زدنا الكفتة، درناها كويرات قريصات ولا كويرات. ودابا نحكوا الفرماج، اي فرماج عندكم تحكوه. هذا الفرماج هذا طبيعي، ماشي هذاك الفرماج الحمر اللي كيصوبوه بالزيت وهذاك الشيء. دابا غادي نزيدو الجبن فوق الورقة ديال الطاكوس، فوق الخبز ديال الطاكوس غادي نديرو الجبن مزيان نعمروه. ودابا ها انتم كيف ما كتشوفوا معنا، شوفوا كيفاش جا هذاك الشيء بنين وزوين وشهي ولذيذ. وسمحي لينا اللي كتوحمي، سمحي لينا. المهم ها هو هادشي كيف ما كتشوفوا تشوى لينا في ال air fryer، وغادي نقطعو كلشي ونخلطو كلشي كيف ما كتشوفوا معنا. كتبقى تقطع بحال ما هكا بهاد الطريقة باش تدخل المذاق ديال المطيشه في المذاق ديال الكفتة مع البصله، كلشي كيتخلط. المهم هذه الا درتوها في الشوايه على الفاخر غادي تجي مذاق اخر عاوتاني. دابا غادي نحطو الحشوه فوق البوطه وغادي نعمروها، نعمرو الورقة ديال الطاكوس بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معنا فيها. هاد الطاكوس جا غليظ هاد الطاكوس هذا. المهم داكشي بسيط وزوين وطبيعي وصحي، صحي للمنظر وصحي للجسد. المهم كيف ما كتشوفوا هنا زدنا هاد الفرماج، غادي نغلفوا هاد الحشوه هادي، هاد الحشوه الشهية هادي غادي نديروها بهاد الطريقة كيف ما كتشوفوا معنا. اللي ما كيعرفش يديرها يتعلم من هاد الفيديو، ها هو ساهله. كتخشي الجنيبات ديال الوريقه ديال الطاكوس وكتسد عليهم من الفوق وكتقلبها بهاد الطريقة. دابا تكون المقله سخنات، غادي نديرو، انا درت جوج طاكوسات اليوم، جوج بركة وراه شتيهم غلاط تبارك الله والصلاة على النبي. غادي نسخنو المقله مزيان وبدا يتحمر هذاك الشيء. شفتو كيف ما شفتو معنا دوك الخبيزات بداو كيطيبوا، تحمروا مزيان وباش يذوب الفرماج من الداخل كيف ما كتشوفوا معنا. نحمروا الجنيبات ونحمروا جميع المناطق ديال هاد الخبيزه هادي باش تجي طيبة وزوينه. والمهم ما تنساوش ديروا subscribe و like و abonner وتدعموا هاد القناة هادي. كيف ما كتشوفوا معنا هما كيجاو.